كان كلام عن نادي الزمالك ما زلت مستمر طبعا، ومباراه اليوم والزمالك، ان كلام عن ان كابتن يعني اسامه نبيه ممكن ما يكملش في الفتره اللي جايه. وكان في تواصل من اداره نادي الزمالك للكابتن طارق مصطفى، يعني واحد من نجوم نادي الزمالك ومدربين يعني المصريين اللي بيشرفونا الحقيقه في الدوري المغربي، بقاله سنين في الدوري المغربي بيحقق يعني نجاحات كبيره جدا جدا. ولكن طبعا يعني مصادرنا بتقول ان هم اتكلموا فعلا، ولكن كابتن طارق مصطفى فضل انه يكمل في المغرب والتجربه الخاصه بيه في الدوري المغربي ونجاحاته اللي بيعملها. بالتالي يعني الامور بالنسبه له مستقره بشكل كبير في المغرب، مش عايز يعود في التوقيت الحالي. في كلام عن ان في حاله من الغضب بالنسبه للاعبي نادي الزمالك نتيجه المستحقات المتاخره بالنسبه لهم. والحقيقه لو الخبر ده صحيح فعلا ان اللعيبه زعلانه بالشكل اللي وصل لنا، لا هقف هنا بقى معلش. انت يعني لازم يبقى في شويه من اللون الاحمر في ان طلباتك. ايه النتائج اللي انت عملتها الفتره؟ انا بتكلم كلاعب كوره. كنا مثلا لما بنتعادل ولا بيحصل نتيجه غير ايجابيه ولينا فلوس بنسكت، ما نقدرش نتكلم لغايه لما الامور تتعدل وتتظبط، خصوصا لما بيكون نادي كبير. فهي الفكره ان اللعيبه يعني عايزه مستحقاتها في وقت ما ينفعش ان انا اطلب فلوس اصلا، في وقت ان انا اطلب فقط دعم الاداره ودعم الجماهير في ان انا ارجع مره اخرى. لما ارجع مره اخرى احصل على هذه المستحقات، لكن اركز واشتغل في الملعب عشان اكسب. وبالتالي مفيش مشكله في الوقت ده ان انا اطلب مستحقاتي بدون بقى غضب، بدون بقى ان انا ابقى زعلان، لان في الاول وفي الاخر يعني انت تكسب هتاخد فلوس، مش هتكسب يبقى لا تستحق الفلوس دي.